الجميل هو تضامن جماهير مولودية الجزائر وتنقلها إلى منزله وإصرارهم على مساعدة هذا المناصر الوفي لمولودية الجزائر. تنقلنا إلى بيته ونقلنا لكم الصور التالية. وليد الخدع زوالي وقليل والمولودية هي ال capitale. هاد ال foie ديالي يطلق واحد liquide، هاد liquide يخلق واحد الحجر، هادوك الحجر هما اللي حبسوا لي ليها، هما اللي يديروا لي السطر في les articulations ديالي. وكي هضرت مع طبيب وكذا قال لي ما تقدرش طول بها المرض هذا، لازم t'opérer، لازم تعاود دير foie، خاطش يقدر يطاكي لي قلبي، يقدر يطاكي لي les poumons. قال لي صافي لازم لك دير greffe تاع ال foie تاع les reins. وشنو هنا في الجزائر ما يديروهاش، قال لي تندار غير في ثلاث بلدان، فرنسا، la Suisse وامريكا. هنا في الجزائر ما يديروهاش، والتكلفة تاعها غالية بزاف، تفوت 4 ملايين. وانا تمنيت كون كانت يماه اليوم راك تسمع فيها، الله يرحمها، مات le 16 octobre. بقيت انا سما مازالني حاس به، mais انا ماذا بيا وليدي يرتاح في اقرب وقت بفضل الشعب تاعو. نوجه نداء لكل الجزائريين والجزائريات يعاونوا خونا سعيد في اقرب الاجل. كان لاباس به، خدام، نخدمو نبيعو في ال marché كروسة، السلام عليكم، كنا نخدمو مليح، راك تشوف كاش ولا. وان شاء الله يا خو نقولهم خاوتنا هادوما اذا يقدروا يعاونونا باش نعاونوه y'opérer. شغل هكذا تشوفني نزغد يدي هكذا، بصح باش نجي نرفد قرعة ولا كاس نجي نشرب ما نقدرش، راهم يوكلوا فيا الدار وما ينوضوني، ما نقدر ندير والو. لازم له une prise en charge plus vite possible، الله غالب. هذا واش حبيت نقول لكم، والباقي على الله. على كل حال من احيا نفسا، كما قال الله عز وجل، من احيا نفسا كانما احيا الناس جميعا. وماذا بينا خاوتنا كاع يوقفوا معنا، وحنا هذه دنيا، غدوه نوقفوا مع ناس اللي يوقفوا معنا وهي رايحه، والشعب الجزائري متوحد، وان شاء الله ربي يلاقينا كاع في هذا الخير. وبارك الله في الشباب هذو ولاد باب الواد، عاونونا، يعطيهم الصحه، ولاد الحومه، ولاد ال quartier، عاونونا، الله يجازيهم خير. كاع les joueurs، les supporters كاع، وحنا عندنا النائبه كيما نقول لك les hommes، رجال عندنا، ماشي غير نساء ورجال، كاع يوقفوا، جميع حومه، جميع كيما نقولوا كاع les supporters، كيما حنا نقولوا ديال ولايه كاع كاع. donc نديروا له les banderoles تما، كل واحد يقدر les messages، كل واحد كشي يقدر يعاونو.